السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم. اليوم نتوما عندكم امتحان ديال رخصة السياقة من صنف باء. هنا خصك تعرف الا بغيتي تمشي للامتحان خاصك تمشي جامع المعلومات كامله اللي غادي تعطاك في هذيك 40 سؤال اللي كتطرح. اول حاجه خاصك تعرف بانهم غادي يطرحوا لك اسئله عندها علاقه برخصة السياقة. هنا كيهضروا لينا على رخصة السياقة. حنا عارفين الصنف اللي عندنا شنو هو؟ صنف باء اولا تنقولوا صنف باء. هنا غادي نجيو نقولوا لك اودي هاد الرخصه هادي كتسمح لينا نسوقوا كاع العربات ذات المحرك باش ما يبقاش عندنا مشكل. كاين اللي دابا كنعطيوه شاحنه كنقولوا له ودي انا سيك شاحنه، اش كيقول لك؟ ما عنديش الحق نسوقها. لا، عندي الحق نسوق شاحنه، خاص غير الوزن ديالها مع الحموله ما يكونش يتعدى شحال 3500 كيلوغرام. جاب 3 طن ونص. شحال جابت؟ 3 طن ونص. هنا اي واحد يسولو ويقولوا ليه انا سيك شاحنه من حقه يسوقها، غير خاصو يحدوا لينا الوزن ما يكونش يتعدى شحال 3500 كيلوغرام. هنا غادي نمشيو نشوفوا واحد السؤال او جوج اسئله كيطرحوا عندهم علاقه برخصه السياقه على الوزن. علاش كيتكلموا على الوزن؟ تيجي السؤال اش كيقول لك؟ بالرخصه من صنف باء يمكن لي نسوق عربه ذات محرك مجموع الوزن ديالها مع الحموله كيوصل، شنو قال في الكلمه الاخرى؟ كيوصل. هنا ملي تيقول لنا كيوصل خصنا نعرفوا راه نقدر يعطينا اختيار ديال 2400 كيلوغرام، صحيحه ولا لا؟ صحيحه. 3500 كيلوغرام صحيحه ولا لا؟ 3800 صحيحه ولا لا؟ صحيحاش. يعني هنا نقدر نسوق عربه مجموع الوزن ديالها مع الحموله كيوصل 2400 جواب واحد، 3500 جواب جوج، 3800 جواب ثلاثه. شغندير؟ غندير واحد وجوج. اسمع السؤال الاخر اللي تيشرح كيفاش داير. تيبقاو نفس الكلمات كتبدل غير الكلمه الاخرى هي فين تيكون الاختلاف. باش هنا تيكون مطلوب منك تشد القاعده ماشي تمشي حافظ تصاور. فهمنا؟ مطلوب منك تشد القاعده تدخلها لراسك غتجاوب على اي سؤال كيف ما كان النوع ديالو. نسمعوا السؤال الثاني. بالرخصه من صنف باء يمكن لي نسوق عربه مجموع الوزن ديالها مع الحموله ما كيتعداش هنا شنو قال؟ ما كيتعداش. اش غنديرو؟ واش 2400 ولا 3500 ولا 3800؟ 3500 كيلوغرام. شوف قبيله السؤال الاخر درتي فيه جوج اجوبه وقبلتو لك. دابا هذا غنديرو فيه غير جواب واحد. علاش؟ فهمناه شنو قال. غنعاود. بالرخصه من صنف باء يمكن لي نسوق عربه مجموع الوزن ديالها مع الحموله كيوصل. اش كنديرو؟ واش 2400 ولا 3500 ولا 3800؟ 2400 ولا 3500. نمشيو للسؤال الاخر. بالرخصه من صنف باء يمكن لي نسوق عربه مجموع الوزن ديالها مع الحموله ما كيتعداش 2400 كيلوغرام ولا 3500 كيلوغرام ولا 3800؟ 3500 كيلوغرام. هنا تنكونوا فهمنا الاسئله اللي عندهم علاقه بالوزن. هذه الرخصه هذه كتسمح لنا زياده على مقعد السائق. شحال المقعد؟ 8 المقاعد. في السؤال تيقول لك زياده على مقعد السائق واش 7 المقاعد ولا 8 ولا 9 ولا شنو غدير؟ غدير 8 المقاعد. زياده على مقعد السائق يعني شحال غتزيد عليه؟ هنا كاين شي تساؤلات تيبداو الناس كيهضروا تيقول لك ودي كيفاش الطوموبيل ما كتهزش 8 البلايص؟ ماشي قلنا لك حنا الطوموبيل اللي غتهز 8 البلايص، البيرمي اللي كيسمح لك باش تاخذ معاك 8. لا السي الطوموبيل اللي كتهز 8 ركب 8، ما السيش الطوموبيل كتهز 8 غتهز العدد اللي انت مأمن عليه. يعني هنا تيرجع الدور ديال شهاده التأمين. يجي الدور ديال شهاده التأمين. دابا انا مشيت خلصت 5 البلايص، شحال غنهز معايا؟ غنهز معايا 4 المقاعد، انا هو الخامس. مشيت خلصت 6 المقاعد، غنهز معايا 5. فهمنا دابا؟ باقي لنا اسئله اللي عندها علاقه برخصه السياقه اللي هي تتكلم على العربه المجروره. العربه المجروره مسموح لنا نركبوها مع السياره ديالنا. كيولي عندنا القطر اولا الجر. هنا اي واحد خصو يعرف الشروط ديال العربه المجروره الا بغينا نركبوها. حنا دابا غنعطيوك مثال، غنقولوا العربه الجاره
والعربه المجروره. بالدارجه ديالنا غنقولوا الطوموبيل وكروسه اللي مجروره معاها، او الكرفانه اللي راكبه ليها. يعني هنا تيولي عندك الجر. اول حاجه خاصك تعرف بان هذيك العربه المجروره اللي غنعطيوها هذا الشكل بحال هكا، هذه دابا عربه مجروره. هاد العربه المجروره ملي كنبغيو نركبوها للطوموبيل خاصنا نعرفو ما خصهاش تعدى 750 كيلوغرام. شحال ما خصهاش تعدى؟ إلا بقات حتى 750 كيلوغرام ما غاديش نسوقها بهذا الصنف اللي عندي. كيولي عندها الصنف ديالها خاص بها ديال الجر، كنسميوه هاء اولا بالفرنسيه بالعربيه بالدارجه هاء. تيجينا سؤال على هاد العربه المجروره. تيقول لك العربه المجروره مجموع الوزن ديالها مع الحموله هو 500 كيلوغرام. باش نسوقها واش خاصنا نوصل من صنف بي نعم لا؟ لا، باقا ما فاتتش 750. حتى تتفوت 750 عاد تيولي خصك الرخصه ديالها. هنا ملي كتفوت هي 750 تتولي تعرف عندها ورقه رماديه ديالها خاصه بها. يعني هنا تتولي عندك ورقه رماديه للعربه المجرده للطوموبيل وورقه رماديه ديال العربه المجروره. هنا في هذه الحاله هذه غنمشيو الشروط ديال هذيك العربه المجروره اللي بغيتي تركبها. الشروط ديالها اول حاجه خاصك تعرف بان كاين عندك لوحه تسجيل ديال العربه الجاره، لوحه تسجيل ديال العربه الجاره كتركبها حتى العربه المجروره. يعني الماتريكي لوحه البوليس بلاكة البوليس اللي تنقولوا بالدارجه ديالنا تكون ديال الطوموبيل قدام وخلف الطوموبيل، كنركب وحده مشابهه في العربه المجروره صافي. وإلا كانت هي فايته 750 تتكون عندها لوحه تسجيل ديالها خاصه بها ثاني، باش يكون عندها لوحه تسجيل ديالها خاصه بها. هنا اول حاجه الشرط الاول هو لوحه تسجيل مشابهه للعربه. نعطيو سؤال باش نعرفوا راسنا واش فهمنا ولا لا. كنسوق هاد العربه المجروره اللي مجموع الوزن ديالها مع الحموله 500 كيلوغرام، واش خاصني نركب لها لوحه تسجيل مشابهه للعربه؟ نعم لا؟ نعم، لوحه تسجيل ماتريكي كما قلنا بلاكة البوليس واش غتكون عندها ولا لا مشابهه للعربه؟ نعم. واش خاصها ورقه رماديه ديالها خاصه بها؟ غاديش تكون عندها ورقه رماديه حتى تفوت 750 كيلو صافي. هنا تنكونوا فهمنا الشرط الاول ديال هاد الجر. الشرط الثاني هو خاصك تعرف بان هاد العربه المجروره خاصها تكون عندك واحد اللوحه كتحملها، لوحه ديال الجر. تيكون عندنا مربع ازرق ووسطو مثلث اصفر، هو مربع ازرق ووسطو مثلث اصفر تيكون مضوي كيشعل. تنديرو في القدام في العربه الجاره وكنديرو في الخلف في العربه المجروره. يقدر يسولك عليه تيقول لك واش خاصني اللوحه ديال الجر ولا علامات الجر القدام ولا الخلف ولا القدام والخلف؟ غنديرو بجوج القدام. نعرفوا بان هذا الشيء كامل اللي كيتطرح لينا عنده علاقه برخصه السياقه. انا غنعاود باش نقولوا واش نعرفوا راسنا واش فهمنا ولا ما فهمناش. هادشي كامل اللي هضرت عليه دابا اللي كيتطرح لينا عليه اسئله خاصنا نعرفوا نجاوبوا عليها. غنمشيو للوزن مع الحموله، شحال ما خصوش يتعدى ديال العربه اللي غنسوقو 3500 كيلوغرام. يمكن لي نسوق شاحنه صغيره نعم ولا لا؟ نعم، خاصو غير يحدد لي الوزن ما تكونش فايته 3500. العربه المجروره شحال خاصها ما تفوتش 750 كيلوغرام زياده على مقعد السائق. شحال عندنا من المقعد؟ 8 المقاعد، ولكن كنتبعوا دائما التامين شحال مخلصين. عاد يمكن لينا نهزو معنا ركاب، يعني غنهز معايا ركاب ولا عائله ولا هذه خصني نعرف شحال مخلص. هذه يمكن ليا نركبهم صافي. هنا بقات لينا
السؤال اللي غيتطرح لنا على رخصة السياقة عنده علاقة بأنك كتسوق بدون توفر على رخصة السياقة، سيق بلا بيرمي، ماشي مخليه في الدار ولا ما عندكش. هنا كتعرف راسك بأن عندك الغرامة والحبس. الغرامة القدر ديالها كيتقدر ما بين 1200 حتى 2400 درهم، والمدة ديال السجن ما بين 11 يوم حتى 3 أشهر. أنا غنعاود نطرح هذا السؤال، السياقة بدون رخصة واش غنعرض نفسي للغرامة؟ نعم لا. الحبس؟ نعم لا. نعم. هادو أسئلة كيطرحوا على أنه تيكون عندنا واحد النقاش تيقول لك الغرامات ما بقاوش ولا هادي. امتحان ما فيش ما بقاتش شي حاجة، تمشي للامتحان أي سؤال خرج لك خصك تجاوب عليه، خصك تكون عارف القاعدة. صافي. هنا كنمشيو نهضرو على العربة. هنا تكلمنا على رخصة السياقة. هنا غنتكلمو على العربة. أي سؤال غيتطرح لك على العربة خاصك تعرف تجاوب عليه. شنو هما الأسئلة اللي غيطرحو عندهم علاقة بالعربة؟ يا إما غادي تطرح لك أسئلة عندها علاقة بالوثائق، يا إما أسئلة عندهم علاقة بالميكانيك أو لا الصيانة ديال العربة أو لا الحالة ديال العربة. يعني هنا كنجيو نهضرو معاك تنقولك ودي غير رد بالك مع الأسئلة اللي غيطرحو لك. أنت غادي تمشي غادي تسمع السؤال خصك تجاوب عليه. ميمكنش تقول أنا ما شفتش السؤال ولا هذا، لا ما تنقولوش ما شفناش هذا السؤال، ما فاهمش هذه القاعدة اللي عندي باش نجاوب. هو الخطأ اللي كنرتكبو. غنمشيو نشوفو الوثائق هما الأولين. هضرنا على رخصة السياقة. هذه تجيبها معاك انت كسائق، عاد غنتكلمو على السائق. هنا رخصة السياقة. غنجيو نشوفو الورقة الرمادية. هي كاتجريز الدارجه ديالنا او التعريف ديال العربه او الملكيه ديال العربه كيما سميناها خصنا نكونوا عارفين شنو هي. هنا اسئله كتطرح على الورقه الرماديه، الاسئله اللي كتطرح على رخصه السياقه طرقنا لها. اش بقى لينا؟ الاسئله اللي كتطرح على الورقه الرماديه. اول سؤال غيتطرح لك خصك تعرف القاعده ديالو. غنمشيو نشوفوا القاعده ديال الورقه الرماديه شنو تتقول. الورقه الرماديه تيكون مكتوب فيها رقم التسجيل ديال هذيك العربة، رقم تسجيل مسجلة تحت كذا وكذا، تحت رقم كذا وكذا. صافي. تيكون مكتوب فيها تاريخ شروع استعمال العربة، اش من عام خرجت. باش بغينا نعرفو حنا هذا دابا على حسب باش نعرفو العربة واش تتخضع للفحص التقني او لا. يعني دابا الا جا قال لك العربة ديالي تاريخ شروع الاستعمال ديالها 2018، شحال عندها من عام؟ عامين. واش غيكون عندها الفحص التقني؟ انا كندخل راسي واحد الفكره ديال ان الطوموبيل الا تجاوزت 5 سنين ولو غير بنهار خاصها تكون خاضعه للفحص التقني. يعني هنا غنمشيو نقول لك الفحص التقني واش من بعد 5 سنين من الاستعمال ولا من بعد 10 سنين من الاستعمال؟ من بعد 5 سنين من الاستعمال. هنا كاين واحد الاختلاف اللي الناس اللي تيكونوا حافظين غير التصاور، انا غنناقش معاهم باش يسمعوا نيت مزيان، يسمع اي واحد. تنسمعوا واحد السؤال كاين عندنا في هذوك لي بي دي اف اللي تيهضروا عليهم الناس، فينا هما لي بي دي اف. انا غادي نشرح لك هذاك السؤال، اي واحد تيسول على هذا السؤال هذا راه خطا ما خطا. حنا السؤال اللي طرحت لك انا قلت لك الفحص التقني واش من بعد، اش قلت لك؟ من بعد.
5 سنين ولا من بعد 10 سنين؟ من بعد 5 سنين. اما السؤال اللي كيتطرح لينا في هذوك لي بي دي اف اللي كتشوفوا انهم تسريبات ديال الامتحان ونادي تيقول لك هاد العربه خاصها تخضع للفحص التقني لا وصل عمرها 5 سنين ولا 10 سنين. كاين فرق، اسمع مزيان، كاين فرق ما بين انه تيقول لك الا وصل عمرها ولا تيقول لك من بعد. راه كاين فرق، خاصك تكون فاهم علاش كتجاوب، ماشي تلحق وتجاوب. دابا الا سمعنا من بعد اش غنديرو؟ من بعد 5 سنين ولا من بعد 10 سنين؟ وإلا سمعنا إلا وصل عمرها 5 سنين ولا 8 سنين اش غنديرو؟ غنديرو بجوج. أنا بديت لك هذيك 10 سنين اللي تشوف تما باش ما تبقاش عاقل على علاش بدير لك السؤال، صافي. هنا ما بقاش عندنا مشكل مع الفحص التقني، يعني كيدار من بعد 5 سنوات، كيبقى يدار كل سنة دوري، كل سنة. يقدر يقول كل 6 شهور ولا كل عامين، يعني الفحص التقني كل سنة. هنا غنمشيو نشوفو ثاني انه تيكون مكتوب نوع الوقود المستعمل، عدد الاساطين، تفهمنا؟ هادشي كامل حنا ما بغيناش نوصلو، اللي بغينا نوصلو لحاجه اللي عندنا في السؤال يوم الامتحان. تيكون مكتوب اسم المالك، اسم المالك، ملاك العربه، شكون هو؟ علاش قلت لك انا دابا؟ باش نعرفو انه غيتطرح لينا واحد السؤال عنده علاقه بانك شريتي سياره مستعمله هي في اسم فلان، واش غتخليها في سميتو؟ يعني خصك تبدلها. هنا ملي كنمشيو نقوموا بالاجراءات ديال اننا شرينا السياره، كنمشيو نديرو واحد الملف تنجليزيوه حنا وهذاك الشخص اللي شرينا من عنده، خصنا نمشيو ندفعو لمركز تسجيل السيارات هذاك الدوسي. علاش؟ باش يبدلوا لينا الاسم ديال السيد اللي كان في سميتو ويرجعوها في سميتي انا. يعني غير جينا سؤال، شريت سياره مستعمله من عند الصديق ديالي، الورقه الرماديه ديالو واش نحتفظ بها الجواب واحد، ندفع على مركز الجواب جوج، نتعوض بوحده اخرى الجواب 3، ندفع على المركز باش نتعوض بوحده اخرى. اشنو اللي بدلوا لينا؟ رقم التسجيل، بدلوا لينا تاريخ شروع الاستعمال، النوع ديالها، اسم الصانع، اسم مالك. شنو اللي بدلوا لينا؟ ماشي اسم الصانع، اسم مالك، صافي. هنا تنكونوا فهمنا شنو تيكون مكتوب في الورقه الرماديه. بقات لينا تيكون مكتوب الوزن مع الحموله. اي عربه كانت تيتجاوز الوزن ديالها 2000 كيلوغرام تيدخلوا لينا الوزن في الورقه الرماديه باش تعرف هاد القضيه هي تزيد داخله راسك. اي عربه تجاوزات الوزن ديالها 2000 كيلوغرام كيدخلوا لينا الوزن في الورقه الرماديه تيولي مكتوب. الا ما كانش فيه حتى 2000 كيلوغرام ما تيكتبوا ليناش الوزن. علاش تيكتبوا لينا الوزن تما؟ باش نعرفوا هاد العربه راه خاضعه للضريبه عن الحموله. الا تجاوزات 2000 انا غنعاود نكتبها هنا، يعني قلنا تيكون مكتوب الوزن مع الحموله. الا تجاوزات 2000 كيلوغرام، إلا تجاوزات 2000 كيلوغرام يعني أكثر من 2000 كيلوغرام، كيولي خصك تحصل على واحد الوثيقة سميتها الضريبة على الحمولة. إلا كانت أكثر من 3000 تنسيبوها مكتوبة تاني في الورقة الرمادية، هذا أكثر من 3000 كيلوغرام، غتولي عندك واحد الوثيقة اللي غنسميوها الضريبة على المحور. انت فهمتي هادشي؟ انا غنعطي لك طريقة مبسطة باش تفهمو. أي طوموبيل تجاوزات 2000 كيلوغرام غادي يكون عندها الضريبة على الحمولة. تجاوزات 3000 غتولي عندها حتى الضريبة على المحور، غتولي عندها حتى، يعني الأخرى واش غنحيدوها؟ ما حيدناهاش، راه كاينه. يعني انا نعطيك السؤال باش نعرف واش فهمت ولا لا. الوزن مع الحموله ديال العربه ديالي هو 3200 كيلوغرام. واش خصني نتوفر على الضريبه على الحموله؟ نعم. الضريبه على المحور نعم. بجوجهم كاين اللي كينسى هذه الضريبه على الحموله وكيدير غير الضريبه على المحور. صافي فهمتوا دابا شنو كيكون مكتوب في الورقه الرماديه؟
غنمشيو نشوفو الوثيقة اللي سميتها الضريبة على الطريق. الضريبة هنا غنعرفو بأن أي عربة كيما كان النوع ديالها كتخدع الضريبة على الطريق خاصها تكون عندها. كنسميوها الضريبة الخصوصية خاصة بالسيارات. كاين الناس كيجيو ثاني كيهضروا على هذا المشكل هذا، تيكون واحد النقاش تيقول لك اودي ما بقاتش هاد الضريبة هادي، ما بقاتش على هاد الشكل هذا اللي كتهضروا عليه نتوما، راه مازال ما تبدلاتش في الامتحان. نهار غتبدل في الامتحان ثاني غنعطيوك الأسئلة اللي غيكون عندهم علاقة بهاد الضريبة الجديدة. هنا الضريبة اللي عندنا فيها الأسئلة كيفاش كيطرحوا كيهضروا لينا على أنه كاين عندنا توصيل وكاين عندنا ملصق. اش كاين عندنا؟ توصيل وملصق. حنا ملي كناخذوا الورقة الرمادية ديالنا وكندخلوا للمصلحة ديال الضرائب كنعطيو لهم الورقة الرمادية كيقطع لينا توصيل على أننا خلصنا الضريبة، وكيقطع لينا واحد الملصق. اشنو عطاك؟ توصيل وملصق. التوصيل خصك تخليه مع الوراق، والملصق اشنو غنديرو به؟ تيتعلق في الواقية الأمامية، هو البارد بريزي تنقولو حنا صافي. يعني التوصيل اش غنديرو ليه؟ نحتفظو به مع الوراق، والملصق اش غنديرو ليه؟ يتعلق في الواقية الأمامية. تيجيك السؤال في الامتحان من خلال هادشي اللي سمعتي دابا، تيقول لك وثائق الضريبة الخصوصية، يعني راه داوي عليه بجوج. يقدر يسولك غير على الملصق بوحدو ولا يسولك غير على التوصيل بوحدو. إلا ما كنتيش راد بالك تتسحابو داوي لك عليه، يعني بجوج. هو راه داوي لك غير على التوصيل أو لا داوي غير على الملصق. يلاه اسمع السؤال. وثائق الضريبة على الطريق أي الضريبة الخصوصية، واش نخليها في الدار الجواب واحد، تكون مع الوراق الجواب جوج، تعلق في الواقية الأمامية الجواب ثلاثة. جوج وثلاثة، يعني راه فهمتي السؤال كيفاش غيتطرح. إلا بين لك غير التوصيل تيكون على هذا الشكل هذا وثيقة، تيكونوا كاتبين فيه السنة اللي خلصتي، كاتبين فيه الضريبة على الطريق بحال هكا، تيبينو لك بوحدو، تيسولك عليه تيقول واش نخليه في الدار ولا نعلقو في الواقية الأمامية ولا يكون مع الوراق؟ مع الوراق. إلا بين لك ثاني الملصق تقدر عليه بأنه خصو يتعلق في الواقية الأمامية. هنا فهمنا الضريبة على الطريق. بقات لينا الوثيقة الرابعة اللي غنشوفوها دابا اللي سميتها شهادة التأمين. هاهي شهادة التأمين. شحال من ورقة سمعتي دابا؟ 4. الرابعة مازال ما هضرناش عليها، أنا غنشرحوها لك باش نفسرو لك ونحلو شي أخطاء على شي وحدين كاين عندهم أخطاء باش ملي تمشي خويا للامتحان أو لأختي الامتحان ما يكونش عندك مشكل. شهادة التأمين هي لاسيرونس بالدارجة ديالنا حنا. هو ما غاديش يقول لك في الامتحان هي لاسيرونس، تيسميها لك بهذا المصطلح شهادة التأمين. هي إجبارية، ضروري تخلص التأمين ديالك، تأدي الواجبات ديال التأمين. ملي كنمشيو نأديو الواجبات ديال التأمين خصنا نعرفو راه التأمين فيه الأنواع. كاين التأمين الإجباري على المسؤولية المدنية اللي كيعوض على خسائر اصطدام. كاين التأمين فيه أنواع. كاين التأمين على المسؤولية المدنية اللي كيعوض على خسائر اصطدام. هنا ملي كنمشيو نخلصو لاسيرونس كنطلبو من السيد تنقولو الدربان أديو الواجبات ديال لاسيرونس، كيعطيك اقتراح تيقول لك واش بغيتي دير التأمين عادي اللي كنقولو التأمين على المسؤولية المدنية اللي كيعوض على خسائر اصطدام، أو لا كيقول لك واش غدير التأمين ديال جميع الأخطار. هنا تيكون عندي أنا اختيار، يا إما غنخلص غير التأمين هذا اللي إجباري اللي سميناه التأمين على
المسؤوليه المدنيه اللي كيعوض على خسائر الاصطدام، يا اما غندير التامين ديال جميع الاخطار. مثالي زرقت بيا الطوموبيل وقع لي حريق وقعت لي سرقه، ما عنديش مشكل غناخذ تعويض. ولكن الا كندير التامين ديال المسؤوليه المدنيه اللي كيعوض على خسائر الاصطدام وزرقت بيا الطوموبيل، ما غناخذش التعويض. هنا فين تيجيونا الاسئله اللي عندهم علاقه بالتامين. نعطيك مثال، اصطدمات العربه ديالي مع العربه اللي قدامي، واش غيكون عندي تعويض؟ نعم لا. واش غيكون تعويض على الناس اللي راكبين معايا؟ نعم لا. هنا راك خطأتي، ما فهمتينيش شنو قلت لك. انا غنعاود لك، اصطدمات العربه ديالي مع العربه اللي قدامي، واش غيكون عندي تعويض؟ ما غاديش يكون عندي تعويض الا في حالات اللي كندير التامين اللي كيحميني حتى انا السائق. انا نعاود دابا، اصطدمات العربه ديالي مع العربه اللي قدامي، واش غيكون عندي تعويض؟ ما عنديش تعويض. واش غيكون تعويض على الناس اللي راكبين معايا؟ نعم لا. واش غيكون تعويض على سائق العربه اللي اصطدمت معاه؟ نعم. مالو هذاك؟ متضرر. هذاك غير اديتيه انت، هو كان غادي معلمه به، انت اديتيه، انت اللي تسببتي له في هذيك الاضرار، ماشي هو اللي تسبب فيها، انت اللي تسببتي له فيها. يعني التامين على المسؤوليه المدنيه واش كيعوض السائق المتسبب في الحادثه؟ الجواب واحد، كيعوض المتضررين. الجواب جوج، كيعوض المتضررين. هنا كنكونوا فهمنا اشنو بغينا نوصلوا لك. فهمتيني شنو بغينا نوصل لك دابا؟ ما علينا، نمشيو نكملوا لك. عندنا التامين ديال جميع الاخطار حتى هو الا كان عندك تاخذ تعويض في اي حاله. زرقت لك الطوموبيل، وقع لك حريق، سرقه، بحال كاينه عندنا من وثيقه دابا. سمعتي؟ سمعنا 4 ياك اللي سمعنا؟ لا، راه سمعنا 7 الوثائق، غير الاخرين ما كتبناهمش الاسماء ديالهم. هنايا اللي سمعنا الفحص التقني، لا سمعنا الضريبه على الحموله، سمعناها ولا ما سمعناش؟ سمعنا الضريبه على المحور. شحال هادو تزادوا؟ 3. مابغيتش ندخلهم انا هنا باش ما نديرلكش المشكل. راه واش صحتهم لك من خلال الورقه؟ يعني مين خرجناهم؟ خرجناهم الورقه، ماشي خرجناهم مع ورقه تبانوينا وكاك. لا، الورقه الرماديه اللي تتحدد لنا واش كاينين او لا ما كاينينش. هاد الوراق 3 اللي زدنا هضرنا عليهم، شنو هما؟ الفحص، ضريبه عن هادو كاملين ناقشناهم. قلنا راه الا كانت العربه فايته 5 سنين عاد تولي عندنا فحص تقني، الا كانت العربه فايته 2000 عاد تولي عندنا الضريبه على الحموله، الا كانت العربه فايته 3000 عاد تولي عندنا الضريبه على المحور. يعني هادو غيبداو تسمع السؤال، عاد يمكن لك تجاوب عليهم من خلال السؤال. غيطرح لك، غيقول لك العمر ديال العربه ديالي كذا وكذا، عاد غتفكر انت واش عندك الفحص التقني ولا ما عندكش. غيقول لك ثاني الوزن ديال العربه ديالي كذا وكذا، عاد غتعرف واش عندك الضريبه على الحموله ولا الضريبه على المحور ولا بجوجهم. نعطيو مثال، نرجعو لحق الشطين مثال كبير وغنعاودو باش نكملو. العمر ديال السياره ديالي 6 سنوات، وسكت هاد الاوراق. شحال من ورقه قدامك؟ واش انا محترم القانون؟ اش خاصك؟ خاصني الفحص التقني. علاش قلتي كيخصني؟ لانك سمعتي فايته 5 سنين. الوزن مع الحموله ديال العربه ديالي 3400. واش خصني نتوفر على شهاده التامين؟ نعم لا. نعم كاينه راسي ضروري خصها تكون عندي. واش خصني نتوفر على الضريبه على المحور؟ نعم ولا لا؟ نعم، لان فاتت 3000. هنا تنكونوا فهمنا الوثائق وفهمنا الاسئله اللي كتعلق بالعربه من خلال الوثائق. غنمشيو للاسئله اللي عندهم علاقه بالحاله الميكانيكيه ديال العربه او لا صيانه العربه او لا المراقبه ديال العربه. حنا كنمشيو غنبداو نهضروا معاك من الاول. العربه ما عادش توقف حداها، خصك تعرف بان اول حاجه غيبانوك العجلات من برا. شنو هما؟ العجلات هما الكنوات.
شحال كاينه عندنا من عجله في السياره؟ 5 العجلات. المحور ديال الامام راكبين فيه 2، المحور ديال الخلف راكبين فيه 2، وحده تتبقى احتياطيه تنقولوا الدارجه ديالنا بلو سكور. صافي غنمشيو نشوفوا دابا العجلات. ضروري قبل ما يركبوا العجلات خاصهم يكون عندهم نفس البنيه. هنا راه كاين مشكل عند شي وحدين كيكون عندهم كيصحوا الناس ولا كيعطيوهم اسئله باش يصحوهم لهم كيعطيوهم لهم خطا. حنا غنشرحوا لهم قاعده باش يستافدوا هما وهادوك الناس بجوج. اول حاجه خاصك تعرف بان البنيه ديال هادوك العجلات خصهم يكونوا كيحملوا نفس البنيه. دابا هذا عجله عندها واحد الرقم عاطينا 214 على 165. ما يمكنش نركب في الجهه المقابله ديالها عجله مختلفه عليها عندها 14 على 185 مثال. هادو مختلفين دابا في البنيه. تقدر تولي عندنا 15 هنا مختلفين في البنيه. تنسمعوا ثاني الحجم. ما خاصش ثاني العجلات يكونوا على نفس المحور مختلفين في الحجم. عجله رقيقه بحال مانكو، عجله رغيره مثال. فهمت؟ السمك ديالهم، الارتفاع ديالهم، هادشي كامل كنناقشوا بانه ما خصهمش يختلفوا. تيكون من حقنا الاختلاف العجله الاحتياطيه ماشي مشكل. علاش؟ لانها كتستعمل غير مسافه قصيره. نعطيك سؤال غيجيك. العجله الاحتياطيه مخالفه عن بقيه العجلات. واش نستعملها مسافه قصيره الجواب واحد، مسافه طويله الجواب جوج، ما يمكنش الجواب ثلاثه. مسافه قصيره. نمشيو نكملوا. قلنا العجلات واجب يكونوا من نفس البنيه، ما يمكنش يكونوا مختلفين في البنيه، ما يمكنش يكونوا مختلفين في الحجم، وما يمكنش يكونوا مختلفين في الضغط. لان الا بقى توقع اختلاف تيوليو يتسببوا لنا في عدم انضباط العربه على الطريق، عدم توازن العربه على الطريق. هاد الضغط هذا غير كيسمع الضغط ما عرفش شنو هاد الضغط. الضغط ديال العجلات اللي صانع الطوموبيل تيدير لينا واحد العلامه ديالو كنسميوها علامه الصانع اولا المصنع، وتيدير لينا كتيب خاص بالعربه. هنا تيكتب لينا الضغط ديال العجلات شنو غنديرو فيه. غنمشيو نعطيوك مثال. تيجي تيكتب لك في هذيك العلامه ديال الصانع ولا في كتيب الصيانه تيدير لك لي بلو ديال القدام، بلو ارون ديال القدام تيدير 2.5 مثال. البلو اريير الواد ديال الخلف 2.5 مثال. تيجي تيقول لك البنوات ثاني ديال القدام 2.7. اشنو داير؟ زاد، ولكن في هذه الحاله ديال لوطوروت طريق السيار كيبين لك الرمز ديال طريق السيار وكيبين لك شارج حموله. هنا تكتب شارج بليس. يعني امتى زدنا في ضغط العجلات؟ في البنوات ديال القدام وحتى في البنوات ديال اللور باش نكملوا البلان كلشي المعلومات توصلوا مزيان. تيزيد في طريق السيار وفي الحموله الزائده. انا غنعاود نطرحها بسؤال. كيلزمني نزيد في ضغط العجلات ملي تكون في حاله سيئه؟ الجواب واحد. ملي نكون كنسوق في طريق السيار جواب جوج. ملي تكون عندي حموله زائده الجواب ثلاثه. شنو نديرو؟ نوجد ثلاثه. نعطيك سؤال مثال اخر. على طريق السيار ضغط العجلات واش تيبقى هو نفسه؟ نعم لا. لا راه تيكون زيدها وراه حدو لنا. شكون اللي حدو لنا؟ الصانع. فين؟ في العلامه ديالو. صافي. هنا راقبنا العجلات ديالنا فهمناهم عرفنا اشنو كاين. هنا العربه ديالنا غنحلو الكابو وغنشوفو المحرك. المحرك مطلوب منا اننا شي حوايج غنراقبو من روسنا وشي حوايج غادي يراقبهم لينا التقني المتخصص. كنمشيو للمحرك كنتيريو الكابو كنشوفوه كنعرفو بان كاين شي حوايج
غادي نراقبوه من روسنا، وكاين شي حوايج غادي خصهم تقني متخصص. غنبداو نعطيو امثله على الحوايج اللي غنراقبوهم من روسنا. اول حاجه غتمشي للسائل ديال البطاريه، غتعرفوا فين كاين وغتعرف البطاريه. سائل البطاريه، هنا البطاريه ديالنا هي هادي، غادي نعطيوها هاد الرمز هذا باش تبان لينا مزيان، باش نعرفوا شنو واقع. هذه هي البطاريه ديالنا الباتري. هنا تيكون فيها واحد السائل، سائل خاص بهذيك البطاريه. الضوء ديال هذه البطاريه هي انها كتعطينا الطاقه باش نديماريو المحرك. فهمنا؟ هنا السائل تنجيو تنصيبوه مطراسي لينا هنايا. فين كاين هو؟ كاين في الشرطه اللي تتكون عندنا لتحت اللي تنسميوها الحد الادنى. فين كاين السائل في الشرطه اللي تتكون تنسميوها الحد الادنى. هذا هو الحد اللي ما خصناش تهبط عليه. هي القاعده، دخل دابا القاعده راسك. هذا السائل هذا الا صرنا ديال البطاريه وكان عندنا في الشرطه التحتانيه ما خصوش يهبط على هاد الشرطه التحتانيه، هي الشرطه الفوقانيه. هذه كنسميوها الحد الاقصى. تيكون عندنا الشرطات بحال ما هكا نعاودو من هنا من جهه اخرى تيكون مكتوبه ماكس وهنا مينيموم، باش تبقى عاقل على ان السائل ما خاصوش يهبط على هاد الشرطه التحتانيه. الا كان فيها قد تيكون مزيان، غير ما ولكن واخا فيها راه مزيان ضروري نقول لك خصني نزيد. بحال دابا هو في الشرطه التحتانيه السائل ديال البطاريه واش كافي؟ نعم ولا لا؟ نعم. ولكن واش كيلزمني نزيد؟ نعم ولا لا؟ ضروري نزيد السائل، ما يمكنش نخلي السائل بحال ما هكاك. احنا زدنا السائل دابا ولا عندنا هنا فين ولا السائل دابا؟ في الوسط، ولا بيناتهم ما بين الحد الادنى والحد الاقصى. واش السائل ديال البطاريه كافي؟ نعم لا. واش كيلزمني نزيد السائل؟ لا ما كيلزمنيش نزيد دابا، راه بيناتهم. المشكل اللي كاين في البطاريه هو بحال هكا. هذا دابا كيولي عندك اختلاف، تتبان لينا جهه راها مزيانه، هذه تتكون مقسمه على بلايك لوحات بحال هكا. دابا انا ما مضبوطش، علاش؟ هذه فارغه من هنايا ما مقاداش معاهم، وهذه هاد البلاكه هذه. دابا هنا تيجي تيقول لك السائل ديال البطاريه واش مضبوط ولا خصهم يكونوا مقادين نيفو واحد كاملين. صافي، جميع السوائل اللي كاينه في المحرك كتراقب بنفس الطريقه. غنمشيو نشوفوا سائل اخر. السائل ديالاش؟ السائل ديال التبريد. مثال غنجيو للقرعه، اللي تيكون فيها السائل ديال التبريد ديال المحرك. حنا عارفين ان هاد الجهاز كيفاش كيخدم من بعد، وغنشرحو هذاك الشيء. هادشي تيكون عنده علاقه بلا ميكانيك، لان كيفاش كيخدم السائل ديال التبريد. انا كنعطيكم معلومه بالزربه باش ما نطولش عليكم. هاد القرعه هاد القنينه هادي اللي تيكون فيها السائل ديال التبريد، الدور ديالو هو انه كيخرج من هذيك القرعه داك الماء كاينه بومه كتجبدو مدخر، باللغه العربيه سميتها مدخر. هي اللي كتجبد هذاك السائل وكيمشي مع القنوات حتى تيدخل للمحرك، تيقوم بعمليه التبريد ديال الاجزاء ديال المحرك، وكيعقب يخرج من المحرك وكيمشي لواحد المروحيه كدور عليه كتبردو في هذاك المكان اللي كيوصل ليه، وتيعقب يرجع لبلاصتو القرعه. مع هاد الدوره اللي تيقوم بها، الدوره ديال المياه تتقوم بها بحال هكا، تيبدا يقص السائل دائما الحد الاقصى الحد الادنى.
إلا صلنا السائل بحال هكا اش غنقولوا؟ السائل كافي ولا ما كافيش؟ واش كيلزمني نزيد السائل؟ ما كيلزمنيش نزيد السائل. امتى تيلزمني نزيد السائل؟ إذا كان الحد الأدنى هنا ولا إذا كان ها. غنمشيو نشوفو سائل آخر تا هو، غنمشيو نشوفو قنينة ديالو نيت كاين في قنينة قرعة كنسميوه سائل فرامل. سائل ديال اش؟ ديال الفرامل. القرعة هي هذه ديال الفران تا هي فيها الحد الأقصى والحد الأدنى. خاصنا نعرفو تا هو عنده نظام. هاد القنينة هادي فيها واحد السائل تا هو عنده مدخل ديالو وعنده دماغ تيخدم على اساس باش يحول لنا هذاك السائل بالعبار باش يوصل للمكان ديالو. كيدوز مع واحد الفليكسيبلات اللي كنسميو قنوات وكتيوصل لمكان فين كاينه اقراص اللي لاصقه فيهم الرويضه. تما كاينين الصفائح. كيخرج واحد السيلندر، كاين واحد السيلندر شادين فيه كيدفع لينا واحد البيستون باش يشدو هذوك الصفائح يشدو لينا القرص. هنا انت تقوم بالحصر وهي تقوم بهذه العمليه. نعطيك مثال بالدارجه باش تفهم مزيان. بحال البيكاره ملي كتشد الفران بيدك بحال هكا هذوك الباتانات تيشدو هذيك الشنطه. كذا هو مثال الطوموبيل هو هذاك السيستم هيدروليك. فهمت؟ هذاك النظام يدوي كنخدمو بيدينا الاخر سيستم هيدروليك. تتقيس حتى الفران بالرجل بحال هكا كيخدمو قرعه ديال الزيت ديال الفران تتكون فيها الزيت كيتجدوا لينا المضخه كيدوزو مع الدماغ ديالو السيرفو تنقولو السيرفو كيهبط مع القنوات حتى تيوصل لبلاصه فين كاينين الاقراص هما اللي بغينا حنا. هما فين شادين الرويضه ديسك. هذاك الديسك فيه صفائح. هذوك الصفائح مع المده ديال الاحتكاك تيتكالو خصهم تبدلو. ملي نبغي نغير الصفائح واش واجب عليا نغير معاهم حتى الاقراص؟ لا، كيتغيروا الاقراص في جوج الحالات. عقل عليهم باش نعطيك الشرح ديالها باش تبقى عاقل. عند وقوع حادثه اصطدام تضرب هذاك الديسك الرويضه ضربت مع شكون تعوج. وفي حالة إلا خليتي الصفائح ما حيدتيهمش تيولي تيموتوا، تيولي البيستون تيخرج ديريكت تيشد لك في الديسك ديريكت وتيتكالو تيوليو ديزين تيتشرف تيوليو ديزين مخطوطة. هادو هما الأسباب اللي غيخليو الأقراص يتبدلو مع الصفائح. أما ملي تيكونوا عندي غير الصفائح تيقولوا مني واش نبدل واش نبدل معاهم حتى الأقراص تنقول لي لا. فهمنا؟ رجعوا السائل ديال الفرامل نفس الطريقه. اي سائل باش كيتعبر بهذه الطريقه ديال الحد الاقصى مع الحد الادنى. غنعاود السؤال على هذا السائل. ها هو دابا بيناتهم واش كيلزمني نزيد السائل؟ نعم لا كيلزمني نزيد السائل. والسائل كافي؟ نعم لا. صافي باش نكونوا فهمنا هادو هما الطريقه باش كيتراقبوا السوائل كاملين. السائل ديال البطاريه، السائل ديال المحرك، السائل ديال التبريد، السائل ديال الفرامل. ما شفناش السائل ديال المحرك باش شي وحدين غيقول لك ما شفناش السائل ديال المحرك تا هو نشوفوه. ما شفناش السائل ديال المحرك تا هو غادي نشوفوه. السائل ديال المحرك كنعرفوا بان كاين واحد لاجوج كاين في المحرك الداخل. هنا ملي كنجبدوه من المحرك كنعرفوا بان غيعطينا السائل واش كافي ولا ما كافيش. ملي كنبغي نعبر اي سائل كنعبروا بهذه الطريقه هذه. اول حاجه كتعرف بان السائل ديال المحرك ملي كنجبدو لاجوج كنطلعو عليه بحال ما هكا تيبان لينا السائل. خصنا نمسحوه وعاد نرجعوه ونجبدوه ثاني وعاد نشوفو السائل فين كاين. ها هو ملي جبدناه بان لينا بحال ما هكا وبان لينا السائل بحال هكا مطراسي. والسائل ديال المحرك كافي؟ نعم لا. ما كافيش. واش كيلزمني نزيد السائل؟ نعم لا. نعم خاصني نزيد السائل. هنا هو بان لينا دابا بحال هكا فين كاين السائل؟ بيناتهم. والسائل كافي؟ نعم لا.
نعم، هادو هما الاسئله اللي كيطرحوا على السوائل. دائما صيانه العربه باستمرار عن التقني المتخصص. واش كتحد من الاخطار؟ نعم لا. نعم. واش كتنقص مده الصلاحيه ديال العربه؟ لا، كتبقى محافظه على الصلاحيه ديالها. هادو هما اغلب الاسئله اللي كيتعلقوا بالحاله الميكانيكيه ديال العربه او لا الميكانيكي. غنمشيو نشوفوا اسئله دابا اللي غتتعلق بالسائق. دابا هنا غنهضروا على السائق. جاب لينا رخصة السياقة معاه، راه قلنا راه خصك تكون محصل على رخصة السياقة. شروط السياقة دابا كسائق، مطلوب مني نكون في حالة طبيعية، نجي في حالة جيدة، ما نكون شارب مواد كحولية، ما نكون داير مخدرات، ما نكون مستعمل أي حاجة كتخربق ليا دماغي. يعني هنا في هذه الحالة تيجيك السؤال على الحالة ديال السائق. السائق إذا كان عيان واش هو أكثر عرضة للخطر؟ إذا كان فيه السعال واش هو أكثر عرضة للخطر؟ نعم، تنولي نعرف ما خصوش يكون مريض، ما يكونش عيان، ما يكونش معصب، ما يكونش متناول مشروبات كحولية مخدرات إلى آخره. علاش؟ هادشي كامل كيتسبب لي في الإطالة ديال وقت رد الفعل. اللحظة اللي غادي يقرر أشنو غيدير مع الخطر اللي كيواجهو أمامه أولا مع مستعمل الطريق، تيولي معطل هو في هذيك الحركة والوقت تيتزاد. نعطيوك مثال باش تفهم على اش غندويو. غيقدر يكون داوي لك على وقت رد الفعل وسرعة رد الفعل. دائما وقت رد الفعل يقدر بالثانية في المتوسط، ماشي بالضبط الثانية قد كد. تيقدروا يكونوا بعض الأجزاء من 100 زايدين. وقت رد الفعل يقدر ثانية إذا كان السائق في حالة طبيعية. أما إذا كان في حالة غير طبيعية اش غيوقع وقت رد الفعل؟ كيتزاد. ها كتبوها هنا باش تبقاو عاقلين. كيتزاد. اش وقع وقت رد الفعل؟ كيتزاد. كيهضر لينا ثاني على سرعة رد الفعل. الحركة اللي غدير خاص تكون خفيف معاه. بحال دابا نعطيك مثال بالدارجة ديالنا باش تفهم مزيان باش تستوعب. دابا أنا غادي نسيك مع اللحظة ديال الإدراك الخطر. باش كيكون الإدراك بالعين المجردة؟ تيجي القرار. وين تيجي القرار؟ من المخ. تيجي الفعل. الفعل هو أنك غتمشي تفراني أو تمشي تدور الأول ولا تمشي دير شي حركة كتولي معطل. يعني دابا سرعة رد الفعل اش وقع ليها؟ نقصت. ووقت رد الفعل هنا تنكتبوا لك سيكا سرعة رد الفعل اش اللي وقع ليها؟ امتى جا هادشي؟ ملي تيكون السائق في حالة غير طبيعية، ماشي طبيعية، في حالة غير طبيعية. يعني هنا غنوليو نعرفو بأن أي سائق يسولوه على وقت رد الفعل هو في حالة غير طبيعية اش غيوقع ليه؟ وسرعة رد الفعل اش غيوقع ليه؟ وغادي راه كلشي كينقص. بحالاش؟ النظر، التركيز، دقة الحركات، كلشي تيولي عندك ناقص. تناول المشروبات الكحولية واش يمكن ينقص من النظر؟ نعم لا. واش يمكن ينقص من وقت رد الفعل؟ نعم لا. لا، تيتزاد وقت رد الفعل. واش يمكن ينقص من سرعة رد الفعل؟ نعم، سرعة رد الفعل كتنقص. تناول المشروبات الكحولية واش كينقص من النظر؟ نعم لا. واش كينقص من سرعة رد الفعل؟ نعم ولا لا؟ نعم. واش كينقص من وقت رد الفعل؟ كيتزاد كيصبح أكثر من ثانية. حنا غنمشيو نشرحو لك وقت رد الفعل. قلنا هو لحظة إدراك السائق لعائق ما. يعني ملي كنشوف خطر ما أو عائق ما تيجي القرار من الدماغ. يعني مع الإدراك تيجي القرار. الطوموبيل تكون غادية ولا واقفة؟ هنا تتقطع لك واحد المسافة كنسميوها المسافة المقطوعة أثناء وقت رد الفعل. اش كنسميوها؟ المسافة المقطوعة أثناء وقت رد الفعل.
إلا بغينا نعرفوا هذه المسافة اللي غتقطع لينا الطوموبيل أثناء وقت الفعل، كناخذوا عشر السرعة كنضربوه في 3. دائما العربة ديالنا هي هذه. الخطر اللي قدامنا هو هذا. مع اللحظة اللي شدناه قررنا باش نفرينيو على هذاك الخطر. الطوموبيل غتوصل لهنا عاد غتبدا تتفريني. هذه المسافة اللي قطعها الطوموبيل اش سميناها؟ المسافة المقطوعة أثناء فاش كنضربو عشر السرعة. يعني إلا كنا غاديين بمثال 80 غناخدو 8 فاش غنضربوها؟ شحال تتساوي؟ يعني هذه هي المسافة اللي قطعت لك الطوموبيل، عاد غتبدا تقوم بالفعل ديالك. نعطيو مثال على سرعة أخرى، المسافة المقطوعة أثناء وقت رد الفعل وأنت غادي ب 90 27 9 في 3. إلا ما عرفتيش تحسبها دير لها الطريقة بحال هذاك الرقم اللي كيخرج بحال دابا غادي ب 40 غتقول 4 و4 8 و4 12 8 و 8 16 و 8 24. إلا دخلتي ديرها حتى فلوس وغتخرج لك بزاف 4000 و 4000 8000 و 4000 12000 وتخرج لك ساهلة. لا إلا غنلوحها في الفيديو هاد المعلومة ماشي مشكل. هنا تنوليو نعرفو المسافة المقطوعة أثناء وقت رد الفعل. هنا أنت كصاحب طلبوا منك باش تجي في حالة جيدة، أنت جيتي في حالة جيدة، دابا العربة ديالك راك عرفتي الوثائق ديالها. هنا غنبداو نقولو شروط السياقة. أول حاجة ما نفوتش العدد المسموح به ديال الركاب. أنا مأمن على 4 البلايص، خصني نزيد معايا 3 هذا هو رابعهم. مأمن 5 البلايص، خصني نزيد معايا 4 وهو 5. يعني ما نتعداش العدد المسموح به ديال الركاب. الناس اللي راكبين معايا سواء القدام سواء الخلف كلشي يدير حزام السلامة. ولو تكون السيارة ديالي مجهزة بالأكياس الواقية ضروري من استعمال حزام السلامة. تيجيو أسئلة عندهم علاقة بحزام السلامة وناقشو ثاني داكشي اللي تيكون في PDF، تيبداو الناس يهضروا عليه خطأ ما خطأ. الصحيح هو اللي غنقولو لك. تيجي تيقول لك حزام السلامة عند وقوع الصدام كيحميني باش ما نطرماش الخارج. نعم هو كيحميك، كيخليني نبقى في التركيز ديالي اولا في الوعي ديالي. كاين الناس مصحين شي وحدين في الاسئله كيسولو تيديروا لي نديرو نعم. واش دابا واحد دار حادثه ضرب خرج فيه كار هو داير السنطه مات هذاك السيد اللي داخل شادو حزام السلامه يعني ما طرماش ما خرجش، واش بقى في الوعي ديالو هذاك؟ راه قلنا لك راه مات. هو حزام السلامه الدور ديالو غير كيحميك باش ما تطرماش خارج العرب. صافي باش توصل لك هذه المعلومه ثاني. هنا كنمشيو نشوفو الشروط ديال الحموله. اي حموله عندك من الافضل ديرها داخل صندوق العربه. اي شارج عندك اي سلعه بضائع باليزات اي حاجه كيما بغيتي تسميهم حنا نشرحو لك باي لغه نشرحو لك يتفهم. كناخذو هذيك البضاعه اللي عندنا كنديروها داخل السياره، لان الا خليتيها درتيها داخل في السياره معاك تتحجب عليك الرؤيه. يعني ضروري خصها دار في صندوق العربه. ولكن الا اضطرينا ما صرناش فين نديروها في صندوق العربه غنديروها فوق السطح اللي هو كيكون سبب من اسباب استهلاك الوقود. ملي وصلنا لهذا المشكل هذا غنناقشوه الاسباب اللي كتخلي استهلاك الوقود، الاسباب اللي كتزيد استهلاك الوقود شنو هي؟ يعني هنا وصلنا لها الحموله. انا غنعطيهم لكم مزروبين باش نرجعوا فين كنا. الاسباب اللي كتزيد في استهلاك الوقود هي طريقه السياقه، ضغط العجلات، الحموله الزائده، حاله مصفاة الهواء والنوافذ اذا كانت مفتوحه كتزيد الاستهلاك على حسب داخل المدينه مع خارج المدينه مع طريق السياره. قد ما تزاد السرعه كيقول الاستهلاك. صافي فهمتوا هادو ولا نعاودهم؟ راه نعاودهم احسن. انا غنعاود لكم ونفسرهم ماشي مشكل واخا يعطلونا. الاسباب اللي كتزيد في استهلاك الوقود طريقه السياقه، السياقه متوتره. كاين اللي غير كيدرس الدارجه ديالنا، كاين اللي كيفراني بقوه، فهمت؟ كاين اللي كيدوز الفيتاسات بلا وقت، فهمت؟ هذه كنسميوها طريقه السياقه كتزيد في استهلاك الوقود.
كنزيدو عليهم ضغط العجلات الا كانوا مفشوشين بزاف اولا داير فيهم اكثر من القياس اللي معطيك في العلامه ديال الصانع. كانت مصفات الهواء الا كان الفلتر ديال البرد متسخ هنا كيزيد لينا في استهلاك الوقود. كنزيدو عليهم النوافذ الا كانت مفتوحه، كنزيدو عليهم النوافذ الا كانت مفتوحه. زيد في استهلاك الوقود هي هذه 5. طريقه السياقه ضغط العجلات، حاله مصفات الهواء، نوافذ الا كانت مفتوحه، وحموله الزائده. كنرجعوا للحموله نكملوا النقاش ديالنا على الحموله. هنا الحموله قلنا من الافضل تكون داخل صندوق العربه، ولكن كاين حالات اضطراريه كنديروها فوق السطح ديال العربه. بعض الاحيان تتكون هي اكبر من العربه في الطول ديالها، يعني ما يمكن ليناش نخرجوها من الامام، يمكن لينا نخرجوها من الخلف. دابا هذه حموله مثال هازين السلوم ولا هازين الخشب ولا هازين حديد ولا هذه من حقنا نخرجوه من الخلف او الخلف ديال العربه. هو هنا دابا الحموله منين فاتت؟ من الخلف. الحدود ديالها شحال؟ 3 امتار، ولكن مع تخرج بمترو ضروري تشير ليها، تعلم وجودها برايه حمراء بالنهار ولا ضوء احمر بالليل. انا غنعاود المعلومه باش تفهم مزيان. اي حموله ما يمكنلهاش تتجاوز من القدام، يمكن لها تتجاوز غير من الخلف، والحدود ديالها شحال؟ 3 امتار، ولكن الا فاتت مترو خاصنا نديكلاريو عليها رايه حمراء او لا ضوء احمر بالليل. هذه هي شروط الحموله. ولكن الا حصلت عندك حموله زائده اكثر من هادشي اللي ناقشنا او اكثر من في الوزن، تتولي عندك مخالفه. خاصك تعرف راسك راه عندك الغرامه. الغرامه شحال؟ من 200 حتى 400 درهم. وفي حاله التكرار كيولي الضعف ديال هذيك الغرامه وكتزادك معها 10 ايام ديال السجن. كاين شي ناس مخالفات ما بقاوش اي راه تبدلت المدونه، ولكن عندنا تشوير طرقي. يعني اي سؤال كنسمعو تيتكلم على التشوير الطرقي خصنا نعرفو بان راه التشوير الطرقي كاينين فيه اشارات يا اما غيكونوا افقيه عموديه او لا افقيه. حنا ناقشنا الاشارات الافقيه كامله، هضرنا عليها وعرفنا اشنو كتقول لنا. بقى لينا غنناقشوا الاشارات الطرقيه العموديه. اي اشاره طرقيه عموديه يعني تنقولوا بالدارجه ديالنا بلاكا قدامنا. هنا التشوير الطرقي العمودي كاين فيه اشارات خطر، اشارات الخطر اللي هما اللي تيكونوا على شكل مثلث. يعني اي مثلث صبتي قدامك كتعرف بان هذاك راه كاين خطر قدامك. اشنو كاين قدامك؟ خطر. مطلوب منك باش تنقص من السرعه. يعني القاعده الاولى هي نقص من السرعه. فين ما يبان ليا شي مثلث نقص السرعه، تنشد اليمين ديالي. احنا دائما كنكونوا غاديين سايقين شادين اليمين ديالنا، ميمكنش نمشيو في وسط الطريق. الخطر اللي غادي يخرج قدامك يا اما غادي يكون داخل المدينه، يا اما غيكون خارج المدينه، يا اما غيكون في طريق السياره. حنا عارفين بان تنسوقوا في 3 الاماكن. اي خطر بان لك قدامك مثلث راه خاصك تنقص من وتشد اليمين ديالك وتشوف هذاك الخطر على شحال كيتواجد. واش هو داخل المدينه دائما تيكون الخطر على بعد 50 متر، خارج المدينه تيكون على بعد 150 متر. اي خطر داخل المدينه على بعداش؟ خارج المدينه على بعداش؟ الا الحاله الاستثنائيه اللي تتكون عندنا مثلث تيقول لنا السير غيكون في الاتجاهين. اش تيقول؟ السير في الاتجاهين، كيعلم على ان السير غيصبح فورا. وعندنا حالات استثنائيه ثانيه على حساب الخطر.
يقدر ما يبقاش على بعد 150 او لا على بعد 50، كيوليو محدين لينا باشاره تكميليه. الاشاره التكميليه اللي غادي تحط لينا تحت من المثلث كنسميوها على بعد، وكنجيو نشوفوها. يعني الا صرنا مثلث قدامنا بحال ما هكا خارج المدينه، اش نقولوا على بعد 150، ولكن الا صرنا المثلث بحال ما هكا وتحت منه اشاره تكميليه تحت بحال ما هكا مكتوبه فيها بحال هكا 400 متر، هنا ما غاديش نبقاو نقولوا هذاك الخطر اللي قدامنا راه على بعد 150 ولا على بعد 400 متر. صافي، يعني الخطر شحال باقي لي عاد توصل ليه؟ مطلوب منك اشنو دير؟ قلنا قص من السرعه ونشد اليمين ديالي. الخطر يقدر يكون متحرك، شي حاجه كتخرج، ماشي خطر جامد تيتحركش من بلاصتو. هذاك الخطر بحال قنطره ولا طريق ضيقه ولا منعرج، هذاك تيتسمى خطر جامد. كاين الخطر المتحرك بحال خروج الدراجات، فهمنا؟ خروج الحيوانات. هنا كنسولوك على الخطر تنقولك منين يمكن يجي، واش من جهه اليمين او لا من جهه. هنا خصك تعرف بان الخطر المتحرك تيقدر يخرج لك من اليمين، يقدر يخرج لك من اليسار. تيجي السؤال تيقول لك اودي الخطر تيجي ديما من جهه اليمين، واش خصك تجاوبو؟ لا، راه يقدر يجي من اليمين يقدر يجي من اليسار. احنا فهمنا دابا القاعده ديال اشارات الخطر. اشارات الخطر اشنو خصني ندير؟ نقص من السرعه ونشد اليمين ديالي. إلا كان الخطر داخل المدينة على بعد اش تيكون 50 متر، إلا كان خارج المدينة على بعد اش تيكون 150 متر. حالة استثنائية اللي كتقول لنا بأن السير غيصبح في الاتجاهين تتولي فورا، السير غيكون في الاتجاهين فورا. الحالة الثانية الاستثنائية اللي ما غيبقاش الخطر على بعد 150 أو على بعد 50 هي ملي كتجي هذه الإشارة التكميلية اللي كنسميوها على بعد، لأن كاينة إشارة أخرى تكميلية غنوصلوا لها ونشوفوها، هذه كتسمى على بعد. هادو هما الإشارات الخطر، وكنبقاو نشوفوا الأنواع ديالهم. طريق ضيقة، قنطرة، ممر على السكة الحديدية، خروج الدراجات، خروج الحيوانات إلى آخره، ما عندناش مشكل. يعني هنا ولينا فاهمين إشارات الخطر. صافي، سنشوفوا عندنا إشارات على شكل دوائر حمراء سنسميهم إشارات المنع. يعني قلنا دائرة كيفاش دايرة؟ حمراء. هنا غنعرفوا بأن المنع فيه أنواع بزاف، هنا كنسميوها إشارات المنع. إشارات المنع. المنع دائما كيبدا من عند العلامة، كيطبق ابتداء من العلامة. دوائر حمراء اش كنسميوها؟ إشارات المنع. المنع فيه جوج الأنواع، كاين المنع اللي كيعنيني وكاين المنع اللي ما كيعنينيش، كيكون داوي مع مستعملي الطريق ما كيخصنيش. هنا فين غادي نعود نفرق ما بين إشارات المنع اللي كتعنيني واللي ما كتعنينيش. نعطيوك مثال، يقدر تكون تصيب هنا ممنوع مرور الراجلين. يعني اشنو عرفتي؟ هذيك البلاكه راه ما داوياش معايا. نقدر نصيب ممنوع مرور العربات المجروره، نقدر نصيب ممنوع مرور الشاحنات. يعني هذا المنع ما كيعنينيش. نقدر نصيب واحد الدائره حمراء اللي محدين فيها الوزن، ممنوع المرور على العربات اللي الوزن ديالها كيتعدى 3 طن ونص. ما كتعنينيش ثاني مع مداويه مع الوزن اللي كيتعدى 3 طن ونص. يعني هنا في هذه الحاله هذه تنولي نعرف بان المنع فيه جوج الانواع. كاين منع كيخصني تيعنيني داوي معايا، بحال تحديد السرعه. مثال دائره حمراء فيها ممنوع تفوت 60، داويه مع كاع مستعملي الطريق اللي عندهم عربات باش محرك ما خصهمش يتعداو 60. يعني واش كتخصني هاد العلامه ولا لا؟ كتخصني. ولكن الا جينا صرنا دائره اخرى حمراء النيش ولكن محددين لنا فيها مثال هنا الوزن
كنعرفوا بان ما كتخصنيش داويه مع الوزن اللي كيتعدى 3 طن ونص. هنا ثاني المنع يقدر يكون مصحوب اشاره تكميليه، ما غيبقاش يبدا من عند العلامه، غنحطوا تحت منه الاشاره التكميليه اللي هضرنا عليها في اشاره خطر، زدناها مع اشاره خطر. حنا غنزيدوها دابا هنا ممنوع التجاوز. مثال دائره حمراء ممنوع التجاوز، ولكن دايرين تحت منها هنا على بعد 400 متر. واش المنع غيبدا من عند العلامه؟ على بعد 400 متر عاد غيطبق لنا المنع. يعني هنا في هذه الحاله هذه تنقولوا بان الاشاره التكميليه هي اللي كتحكم. صافي. يقدروا يجيونا اشارات تكميليه اللي كيتحطوا تحت المنع ما كيكونوش داويين معنا. بالنسبه لنا حنا سايقين عربه ذات محرك، يقدر يكون داوي مع الصنف. مثال تحديد السرعه بالنسبه للشاحنات. شكون اللي ما خصوش يفوت 60؟ تيجيك سؤال تيقول لك انا غادي ب 70، يمكن لي نكمل بنفس السرعه؟ نعم نعم ما عنديش مشكل، واخا البلاكه فيها ممنوع تفوت 60 مع من داويه البلاكه. تنقولوا داويه مع الصنف ديال الشاحنات. تقدر تكون داويه مع الوزن، ممنوع يفوتوا 60 العربات اللي كتعدى هذا الوزن 3.5 طن. يعني واش كتعني انا دابا هذه العلامه والسرعه ديالي غتكون محدوده في 60؟ إلا عطاك مثال بغا يعمق معاك في السؤال يشوف واش فهمت مزيان ولا لا. أنا سايق شاحنة، واش هاد العلامة كتعنيني؟ نعم لا ما كتعنينيش، واخا يعطيوني شاحنة، لأن ديك الشاحنة اللي غنكون سايق ما كتعداش 3 طن ونص، لأن البيرمي اللي عندي هو اللي كيحكم. ما نقدرش نركب أنا في شي شاحنة كتعدى 3 طن ونص، غنركب في شاحنة ما فايتاش 3 طن ونص. صافي. مفهوم من إشارة المنع. أي منع من كيبدا قلنا؟ تجي نهاية المنع دائرة بيضاء وفيها الخط بالكحل، يعني هنا تنقولوا إشارات انتهاء المنع. أي منع كيبدا من عند العلامة وكاين عنده النهاية ديالو، بحال هنايا تجي تتصيب دائرة بالكحل بحال ما هكا وكتصيب فيها تحديد السرعة. مثال يعني شنو وقع دابا؟ كانت السرعه محدوده فاش؟ 60، ودابا قالوا لك اودي الا بغيتي تفوت 60 غير فوت 60 ما عندكش مشكل. فين غتصيب هاد البلاكه هادي؟ خارج المدينه. نهايه تحديد السرعه ديال اش؟ ديال 60. كانت السرعه محدوده في 60، دابا ملي غنقولوا لك اودي يمكن لك تفوت 60 اوتوماتيكمون غتفهم راك خارج المدينه، راه ما يمكنش تسوق اكثر من 60 وانت وسط المدينه. يعني هنا غتولي السرعه ثاني محدوده، ما يمكنش غتبقى السرعه حره تصير باش ما بغيتي، لا راه كاين الحد ديالها. شنو هو الحد؟ هو 100. ما غاديش نفوتوا 100 كيلومتر في الساعه. يقدر يجينا سؤال على غفله يبين لك هذا البلاكه ديال نهايه تحديد السرعه، وشنو غايقول لك؟ من بعد هاد اللافته واش يمكن لي يسير ب 50؟ جواب واحد. 60 كيلومتر في الساعة جواب 2، 80 كيلومتر في الساعة جواب 3، 110 جواب 4. يعني راه من حقي نمشي غير بال 50 60 و 80. ال 110 علاش ما درتيهاش؟ حقاش تعدى لينا القانون اللي عندنا خارج المدينة. خارج المدينة حدنا حد 100. صافي. يعني أي منع صرتي قدامك غتعرف بأنك كيطبق ابتداء من العلامة. كاين بعض انواع المنع اللي عندهم النهايه ديالهم، تقدر تصيب ممنوع التجاوز، ما غاديش دوبل، ولكن ملي غيبغيو يرخصوا لك بالتجاوز غيعطيوك البلاكه ديال اشارات انتهاء منع التجاوز. بحال هذه غنحيدوا منها 60 هنايا وغنرسموا فيها 2 سيارات، يعني تتولي مسموح بالتجاوز، يعني كتسمى نهايه منع التجاوز. هذا هو المنع والنهايه ديالو. كاين عندنا بعض انواع المنع اللي غنهضروا عليها دابا، هي ديال الوقوف والتوقف. هذوك ما عندهاش النهايه ديالها في شي علامه، عنده النهايه ديالو الا كنا داخل المدينه
كتكون في الملتقى الطرق المقبل. يعني دابا إلا جينا نعطيوك مثال ونوريوك حتى الطريقة كيفاش تجاوب. إلا جينا وصلنا بلاكا ممنوع التوقف، مثال ممنوع التوقف، بحال هي هذه البلاكا ديالاش ممنوع الوقوف والتوقف. ابتداء من اللافتة غتبقى هذا المكان كامل ابتداء من العلامة هو ممنوع لك، ولكن إلا وصلتي لملتقى الطرق كيتلغى المنع، كي ما توقفش في ملتقى الطرق هنا تيولي خطأ، خاصك تفوت لملتقى الطرق عاد يمكن لك الوقوف ولا التوقف. دابا العلامة كتمنع الوقوف والتوقف على طول الزنقة ولا حتى لملتقى الطرق؟ تتمنع الوقوف والتوقف حتى لملتقى الطرق، يعني ما بقاش عندنا مشكل هنا مع إشارات المنع ونهاية المنع. نعطيو بعض الأمثلة على المنع ديال الوقوف والتوقف، حتى هو يقدر يكون ما تيعنيناش، تيجيو تيديروا لك إشارة تكميلية هنا راسك الشاحنات، تقدر تكون شاحنة هنا مرسومة، يعني على ممنوع الوقوف والتوقف غير على الشاحنات. أنا ما عنديش مشكل، دابا نوقف في المكان نوقف ولا لا؟ نوقف، ما عنديش مشكل، لأن المنع ما كيعنينيش. المنع تيعني هذا الصنف هذا اللي هما الشاحنات. كاينين عندنا ديال المنع وإشارات انتهاء المنع. المنع ملي كيبدا من عند العلامة وكاينه النهاية ديالو، يقدروا يكونوا بلايك ديال إشارات انتهاء المنع. كاين المنع ديال الوقوف والتوقف قلنا تيكون النهاية ديالو دائما في ملتقى الطرق إلا كنا داخل المدينة. كاين عندنا إشارات المنع اللي كتعنينا وكاين عندنا إشارات المنع اللي ما كتعنينيش، يعني واخا نشوف البلاكا خصني نكون عارفها إلا دنا يجي شي سؤال كيتعلق بها هي النيت واخا هي ما داوياش معايا، أنا نكون عارفة أشنو تتقول باش إلا تطرح لي السؤال نجاوب. صافي، هنا غنمشيو نشوفو الإشارات اللي غيكونوا عندنا على شكل دوائر زرقاء، هادو كنسميهم إشارات الإجبار. إشارات الإجبار شي حاجة كتجبر، يعني كتفرض. إشارات الإجبار يعني كتفرض عليك واحد الحاجة باش ديرها، أو لا هي كتفرض واحد الحاجة باش دار. هنا غنجيو نقولكم ديرها أي دائرة زرقاء، دائرة زرقاء كتصيبها قدامك كتعرف هذا راه كيتسمى إجبار. هنا غنمشيو نقسمو لك الإشارات ديال الإجبار. كاينين إشارات ديال الإجبار عندهم علاقة غير بالسرعة. دائرة زرقاء وفيها الرقم 30. كي دايره الدائرة زرقاء وفيها 30 راه تتبان لكم قدامكم في الطابلو. ابتداء من هاد اللافتة ما يمكنلياش نسوق بقل من 30، كنسميوها بالدارجة ديالنا ولا باللغة العربية السرعة الدنيا الإجبارية. ما يمكنش نهبط بقل من 30، ولكن يمكن لي نسوق بأكثر من 30 40 50 60 كاع مزيانين. فين هادشي؟ ديك حد المدينة ما تفوتليناش 60، ابتداء من العلامة 30 تالي حتى 60. فين هادشي؟ داخل التجمع السكني. إلا كنتي خارج التجمع السكني تيولي من حقك توصل حتى ل100. هنا فين تيكون السؤال وتيكون الاختلاف ولا ما تيكونش راد بالو وما كيجاوبش مزيان، تيحط لك نفس العلامة الدائرة زرقاء فيها 30، تيقول لك من بعد هاد اللافتة واش نسوقو ب20 جواب 1، 30 كيلومتر في الساعة جواب 2،
70 كيلومتر في الساعة، الجواب 3. إلا رديتي بالك راه الجواب ما غاديش يبقى قدامك تيبان لك في البلاكة، راه خاصك تزيد عليه المكان اللي انت فيه. غادي تولي تقدر دير ليه 30 بحالها إلا كنتي وسط تجمع سكني. إلا كنتي خارج تجمع سكني غدير ليه 30 ودير حتى 70. تعطاك حتى 80 غديرها ماشي مشكل. تعطاك حتى 100 ديرها ما تفوتليناش، لأن في الطريق الرئيسية خارج المدينة السرعة ديالنا تتكون محدودة بالمية، ما عندناش مشكل مع هاد العلامة. تنبقاو غادي سايقين بهاد العدد اللي هاد السرعة اللي طلبنا منك، ما تمشيش قل منها حتى تتصيب البلاكة بحالها نيت، ولكن شدوها وما يضربوا عليها بالحمر بالخط. ها هي غنصاوبوها دائرة زرقاء، ها هي دائرة زرقاء، راه ماشي كحلة هادي، راه ما كاينش زرق، وكيشرطوا عليها بالخط الاحمر بحال هكا. كنسميوها نهاية السرعة الدنيا الإجبارية، يعني كيوليو ضاربين عليها بالخط الأحمر. اش كنسميوها؟ نهاية السرعة الدنيا الإجبارية. تيولي مسموح لك تمشي بقل من 30، يعني بغات تمشي ب20 سير، بغات تمشي ب30 سير، بغات تمشي بكثر من 30 سير ماشي مشكل، ولكن حدك حد. إلا كنتي داخل المدينة، كنتي خارج المدينة حدك حد 100. نعطيو سؤال على هاد البلاكة هادي، دائرة زرقاء وفيها هاد الخط بالأحمر، ها هو الخط بالأحمر دايزتيه، وتيقول لك من بعد هاد اللافتة واش يمكن ليا نسوق ب20؟ الجواب 1 كيلومتر في الساعة، 30 كيلومتر في الساعة الجواب 2، 60 كيلومتر في الساعة الجواب 3. اش غدير؟ 3 صحاح، لأن قلنا يمكن لينا نمشيو بقل من 30، ويمكن لينا نمشيو ب 30، ويمكن لينا نفوتو 30، ما عندناش مشكل. إلا عطيناك سؤال آخر قلنا لك من بعد هاد اللافتة واش يمكن ليا نسوق ب20 كيلومتر في الساعة الجواب 1، 30 كيلومتر في الساعة الجواب 2، 60 كيلومتر في الساعة الجواب 3، 90 كيلومتر في الساعة الجواب 4. اش غيكون الجواب ديالك؟ الواحد صحيح، الجوج صحيح، 3 صحيحة، الربعة فيها الشك، على حساب واش انت هنا تنكونوا فهمنا العلامة. صافي، هادو هما الإشارات ديال الإجبار اللي كنقسموهم قلنا على 3 الأصناف. الصنف الأول شفتي اللي تتكون عنده علاقة بالسرعة. غنمشيو للصنف الثاني اللي غادي نشوفوه تا هو هنا غنجيو غنقولك ودي تقدر تكون سايق داخل المدينة وتبدا تصيب دوائر زرقاء، اولا حتى خارج المدينة وتصيب دوائر زرقاء. دائرة كي دايرة زرقاء من كاملة بحال ما هكا، ولكن فيها واحد الرمز لداخل ديال مستعمل الطريق، يا إما راجل يا إما عربة مجرورة يا إما عربة مدفوعة ولا يدوية كما سميتيها، يا إما راكب فرس، يا إما دراجات دراجة إلى آخره. هادو كنسميوهم مسالك خاصة. مسلك خاص. دائرة زرقاء هي هادي، يقدر يكون فيها راجل ولا عربة مجرورة ولا عربة مدفوعة ولا راكب فرس ولا دراجة، ما عندناش مشكل. غنشوفو الرمز غيبان لينا غنعرفو شكون هو هذا. كيتسمى مسلك خاص. انت غادي سيك تتصيب طريطوار شي يكون رصيف، كنسميو الطريطوار بالدارجة ديالنا
كنسيبو الرصيف تيكون مصبوغ بالابيض والاحمر. بعض الاحيان يقدر ما يكونش مصبوغ بالابيض والاحمر، ما عندناش مشكل، غير نكونوا فاهمين شنو علاش غنجاوبو. تيكون هذا المكان هذا اللي كنسميوه مسلك خاص، تتكون الطريق ما عريضاش بزاف من عند الطريطوار حتى لعند الخط، غير واحد شوي متر ونص ولا متر على حساب هذاك النوع اللي كيدرج في هذيك الطريق، كنسميوه مسلك خاص. دابا هو هذا المسلك خاص حنا نطراسيو، هذا اش كيتسمى دابا مسلك خاص. بمن؟ يا بالراجل يا بالعربه المجرورة يا العربه المدفوعه الى اخره. انا تنكون غادي سي دائما كتبان ليا الرمز ديال العربه ديالي، كيبان ليا المقود هو الفولون، وكتبان ليا المرآة العاكسه الداخليه. انا دابا غادي سيك على اليمين ديالي كي داير الخط باش ما ندخلش لهذاك المسلك. هذا هو الفرق بيني وبينه. انا ها المسلك ديالي هو هذا، هو ها المسلك ديالي هو هذا. اش كنسميوه؟ مسلك خاص. يقدر يقول لك واش هذا مسلك ممنوع على الراجلين مثال؟ لا. يقدر يقولوا لك هو النيت كاينه عربه هنا مجروره وتيقول لك واش هذا مسلك خاص بالعربات اليدويه. اش خصك تقول لي؟ لا، راها مجروره، يعني كنولي نشوف الصوره ونركز مع السؤال شنو تيتقال فيه. هنا ممنوع علينا قلنا السياقه، هنايا ممنوع علينا السياق في هذا المسلك. ها المسلك ديالي هو هذا اللي غنسوق فيه. ممنوع عليا الوقوف والتوقف. وشنو غيبقى ممنوع عليا ثاني؟ استعمال المنبه الصوتي لهذاك مستعمل الطريق. تبقى عاقل يقدر يقول لك نستعمل لي كلاكسون قبل ما نوصل عندو ولا تنوصل عندو، ولا ما يمكنش. ما يمكنش نستعمل ليه المنبه الصوتي لان هذاك المسلك خاص فيه. فهمنا؟ فهمتوا كيفاش كنشرحوا الطريقه ديال المسالك الخاصه؟ اي سؤال يتطرح لك على دائره زرقاء وفيها مستعمل طريق، انا خصك تشوف هذاك المستعمل الطريق شنو هو بالضبط، واش راجل ولا عربه مجروره ولا عربه مدفوعه، وتحظي معاه بالسؤال اللي يبغي يدوخك. يقدر هو مسلك خاص يقول لك واش هذا مسلك ممنوع على الراجلين، تيبان لك حتى الراجل في البلاكو كنت تقول لي نعم. واش هو مسلك ممنوع هذاك؟ مسلك خاص كيمشي معاه هو. هادشي كنا تيكون داخل المدينه، يقدر يكون حتى خارج المدينه. بحال ثاني نوريوك الطريقه كيفاش غيكون خارج المدينه. خارج المدينه غير ما تيكونش عندنا الرصيف، تيكون الطريق بحال ما هكا. هذا هو المسلك ديالك انت، يقدر يكون هذا الخط متصل، يقدر يكون متقطع، والبلاكه هنا في جنب الطريق واقفه، وهذا المكان هذا راه خاص به. وغالبا غنصيبو الخط متصل، يعني على اليمين ديالي يمكن ليا الوقوف، يمكن ليا التوقف. علاش؟ لان كاين مسلك خاص، هذا كيتسمى مسلك خاص. دائره زرقاء باش ناكدوا عليها، ماشي دائره سوداء. صافي، هنا ما بقاش عندنا مشكل مع هادو المسالك الخاصه. غنمشيو نشوفو القسم الثالث اللي بقى لينا، اللي كيعطينا الاتجاه في العلامه. دائره زرقاء تتحدد لك واحد الاتجاه. نعطيوك مثال، دائره زرقاء وكتعطيك واحد الاتجاه، يعني خاصك تبع الاتجاه. يقدر يكون عن اليمين، يقدر يكون عن اليسار. يقدر يكون نيشان، خاص تبع الاتجاه. دائرة كي دايرة هذا كيتسمى اتجاه إجباري. باش نفرق ما بين اتجاه إجباري وانعطاف إجباري، غنمشيو نحطو لك الانعطاف كيفاش تيكون داير. هذا كيتسمى انعطاف. دائرة زرقاء فيها لافلاش ميل متكي،
تتنعاطف مع الطريق كما هي دايره غتبعها، وعاد من حقك تغير الاتجاه في اي اتجاه بغيتي لي. بغا تدور على اليمين غدور، بغا تدور على اليسار غدور، وغتمشي نيشان غتمشي نيشان. غير خاصك تعرف بان كاين انعطاف قدامك تكون غادي سيك في الطريق بحال هكا، خاصك تنعاطف. هذا دابا كيتسمى انعطاف. انا دابا شنو درت؟ انا غادي سيك، كنت غادي باش نمشي نيشان، ما يمكنش نبقى غادي نيشان. اش خصني ندير؟ خصني نعاطف. انا دابا انعطفت، هذا كيتسمى انعطاف. صافي مفهوم؟ باش نفرقوا ما بين اتجاه اجباري وانعطاف اجباري. صافي بقات لينا البلاكه اللي غنشوفوها ثاني اللي غادي تحدد لينا انه كاين قدامنا مدار. اش كاين قدامنا؟ مدار. هو الرومبوا بالدارجه ديالنا. دائرة زرقاء وفيها الأسهم 3 الوسط دايرين بهاد الطريقة بحال هكا. اش كنقولو كاين قدامنا؟ مدار. دائما المدار غنعطيوك القاعدة ديالو تتصف فيه العلامة ديال أسمح بالمرور. تتصف فيه العلامة ديال اش؟ ديال أسمح بالمرور. هاهي تتكون كاع عند مستعملي الطريق كاملين في المدار. كلشي تتكون عندهم، تتكون عند هذا اللي جاي من هنا، عند هذا اللي جاي من هذا الاتجاه. يعني دائما كلشي خصو ينقص من السرعه وتطبق حق الاسبقيه مع العربه اللي غتكون جايه من اليسار. صافي مفهومه هذه؟ قالت لنا حاله وحده ديال انه خصك تلتزم اقصى اليمين ديالك، ما تيبقاش عندك الحق في التجاوز. دائره زرقاء كتعطيك باش تشد اليمين ديالك. اش قالت الدائرة؟ خاصك تشد اليمين ديالك. هنا فهمنا الدوائر الزرقاء اللي تتكون قدامنا اش كتقول لينا. كاين بعض الاحيان تقدر تجي شي دائره زرقاء كاين ما داويش معاك واخا فيها خاص تشد اليمين. بحالاش؟ يقدروا يجيو يديروا لينا هنا شاحنه صنف. شكون هو اللي خصو يشد اليمين ديالو؟ انا ما عنديش مشكل. دابا نبغى ندوبل، غير ندوبل، ما عنديش مشكل. يقدروا يحطوا لك خاص تبع اتجاه اجباري. دائره زرقاء دائما تنقول دائره زرقاء، وتحت منها الوزن. شكون هو اللي خاصو يتبع الاتجاه على اليمين؟ يتعدى هذا الوزن. انا ما عنديش مشكل الا كانت ملتقى الطرق قدامي وغندور هذا الشيء على اليسار ندور، بغيت ندور على اليمين ندور، ما عنديش مشكل. غنمشي نيشان نمشي نيشان، ما عنديش مشكل. صافي يعني هنا تنولي نعرف بان هذه العلامه ما كتعنينيش ثاني، لان فيها اشارات كميليه كتحدد الوزن. صافي فهمتوا الاشارات ديال الاجبار؟ شنو يبقى لنا؟ بقاو لنا الاشارات اللي تيكونوا على شكل مربعات او مستطيلات اللي كنسميهم اشارات الارشاد. هنا غنمشيو نشوفوا اشارات الارشاد. وغناخذوا بعض الاشارات باش نشرحوهم من هذه العلامات اللي تيكونوا على شكل مربع او لا مستطيل. دائما كنسميهم اشارات الارشاد. اشارات الارشاد كيرشدوك. مثال تنجيو تنصيبو مربع او لا مستطيل، يقدر يكون زرق يقدر يكون ابيض، ما عندناش مشكل في اللون، نعرفو غير شنو فيه. بحال هاد العلامه دابا علامه كتعلم على ان الطريق مالها عندها اتجاه واحد.
هذا ارشاد دابا تا هو تيقول لك طريق تدي وكتجيب. هذا ارشاد تيقول لك طريق تدي وكتجيب مع وجود ممر ديال التجاوز. يعني كنوليو نعرفوا هادو راهم اشارات الارشاد. نقدروا نصيبوا اشاره فيها ارشاد بانه كاين مستشفى، كاين فندق، كاين مطعم، يعني غير ارشاد بان كاين واحد المكان باش تفهمنا. كاين مجرى ديال الماء، كاين واد، يعني هادو كنسميوهم اشارات ارشاد. حنا اللي خصنا نحدو معاهم مزيان واللي كيعطيوهم عليهم الاسئله غنمشيو نبداو نردوا بالنا مع بعض الحالات. بحال هنا الطريق مالها عندها اتجاه واحد. الا قال لك واش يمكن لي نقوم بنصف دوره في هاد الطريق هادي، تنقول ليه لا ما يمكنش نقوم بنصف دوره، لان الطريق مالها تدي وما كتجيبش. الا قال لك ملي نبغي نتوقف واش على اليمين ولا على اليسار، من حقي نتوقف على اليمين وعلى اليسار. كاين هادشي ملي تتكون الطريق عندها كاين الا كانت تدي وتتجيب واش غنوقف حتى على اليسار؟ دائما كنوقفوا على اليمين ديالنا صافي. الا الحاله الاستثنائيه تتكون الطريق عندها اتجاه واحد تنوقفوا على اليمين وعلى اليسار. ودائما الطريق الا كانت عندها اتجاه واحد راه ممنوع القيام بنصف دوره. هنا تنكونوا شفنا بعض الحالات اللي تيكونوا عندنا على حساب الارشاد. غنجيو نشوفوا هذه الحاله هذه. هنا الطريق مالها تدي وكتجيب مع وجود مسلك للتجاوز. هنا نعرفوا بان هذا المسلك هذا يقدروا يمنعوه. اش غيديروا فيه؟ دائره حمراء على الوسط. هنا هو تمنع دابا، ولكن خاصني نعرف علاه من تمنع. لا تكون شي حاجه الوسط. ممنوع على العربات اللي كتعدى 5 طن. انا ما كتعنينيش دابا هاد الحاله هادي، نقدر ندخل ندور. شكون اللي ما خصوش يدخل لهاد المسلك؟ العربات اللي كتعدى 5 طن. يقدروا يرسموا لينا شاحنه هنا. شكون اللي ما خصوش يدخل يدور؟ موالين الشاحنات. يعني هنا في هذه الحاله تنولي نعرف بان الارشاد هو هذا تيكون على شكل مربع او لا مستطيل. كاين الارشاد اللي كيعلمك على وجود ملتقى طرق، تيعطيك اتجاهات. كاينه قدامي ملتقى طرق، نقدر نبقى غادي نيشان. قادروا يكونوا محددين حتى اسم المدينه الا كنا خارج المدينه، تكون عندنا بعض الاحيان او لا اماكن اللي تكون وسط المدينه. مثال يقدر يعطيك بعض اسماء ديال الادارات ولا اماكن عموميه ولا هذه تيعطيك اماكن ديالهم فين كاينه، واش على اليمين او لا على اليسار. كنا خارج المدينه كيعلمك على اسماء المدن او لا اسماء القرى ولا هذه. هنا تنولي نعرف بحال هذه العلامه كتشير لوجود ملتقى طرق. دائما في هذيك ملتقى الطرق اللي غتوصل ليه خصك تشوف هذاك السهم اللي تيكون قدامك. تيعلمك على وجود ملتقى طرق. خاصك تعرف بان راه تقدر تصيب ملتقى طرق في طريق ذات اولويه، يعني انت اللي غادي في واحد الطريق ذات الاسبقيه. الطريق اللي غتخرج لك من اليمين او لا من اليسار ديالك تتكون غير طريق ثانويه ماشي طريق رئيسيه. انا غنعرف بان انا عندي طريق ذات اولويه، هما غتكون عندهم يا اما علامه اسمح بالمرور او لا علامات قف. هنا تنكونوا فهمنا التشوير الطرقي كامل بصفه عامه. ان شاء الله المره الجايه راه غادي نناقشوا اسئله عندها علاقه بالتشوير الطرقي كامل بصفه عامه، يا اشاره خطر يا اجبار يا المنع، وغادي نشوفوهم في الصور ديالهم باش نعرفوا نجاوبوا نهار الامتحان. السلام عليكم.